السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باش نشوفوا بعضنا في الفيديو ذاك باش نجم نعمل retrait من ال solde نتاعنا في ماكوكو. Donc juste تكليكي على solde، بعديك تجي لهنا تعمل demander un retrait. هذه ال bouton ما تخدم كان ما انت تبدا statut نتاعك vérifié. Voilà، هنا نشوفوا vérifié، donc ال retrait تخدم. تجي لهنا تكليكي على envoyer une demande، هنا تختار virement bancaire، هنا ال montant، وهنا ال code PIN اللي عملته من الاول في ال inscription، تعمل soumettre. Voilà، تزيد تثبت donc ال compte bancaire كل شيء، تعمل submit باش تنحى ال solde. توا نقولك c'est bon باش تنحى ال solde. Voilà، وتجي لهنا résumé historique de retrait، تلقاها en attente وتقعد تتبع فيها l'opération هذه حتى تولي لك payée. Donc تولي لك payée هنا معناتها الفلوس تصبوا في ال compte تاعك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.